هزو الفلاون العسلامة نون غور جيمي سارة كويزين صلفر هذا مقراني دوغالا غورون الساكيني قد نخدم لي كاروكي مثلا كرث نتواليم تبعت يدي هي اني نخدم انصامبل هي لي كاروكي شو نحوج لي كاروكي نحوج 5 ملالين الكاس من الزيت الكاس من السكر سنة باكين لا لوفور او قد لا فانيا نا لو سيلزست السيترون تبعتي يديه انت نخدمو انصومبل هذا هي راح نعطي ملالين منيا تزروك زين وليت التورا 4 تيس 5 يا غينيا تيس 5 يا غينيا اسخدم كان من النار داخله غينيا اوراغا غينيا غادي تكسا اوراغ غني غادي تكسا غتحوج غطرق لكن وانا قرات توجور شي طحن الملاح شي طحن الملاح فوالا هي غادي تسالي غوك السكر غينيا وثاني هي وليد انا هذيك الساعه هذيك الساعه اللي داين ونستخدم غيرها كسا غنخدم غير سميس هاد الدماغ اللي مني غنخدم غير الزاز نيا يحمل خاص نخدم سميس لا فانينا مي لي كروكي حملت سميس حملت هكاكي ما تخدم هكا الليم القارص حملت نزه عطاس فوالا هذا اللي غنخدمها الزيت النيا اثر وغايا خرج تفرشط كان احنا نسوي في حل ولا ما مكثوغل وليت مكثوغل نستخدم تالا صوباطور نستخدم تالا صوباطور ما نستعمل الزيت يا هكا كاين كنستفرشط سي ميو هي غير ولا اسبدو نستخدم سميس نستخدم الفارينه شويه بون الفارينه هي كي قرغون توجور تسيفيتت نكسافات داكيني الفارينه وكايا كيني وزمير غير ديري غير شحال الفارينه سي جوست كانت بعتي دتوالي ميم كرايتو غال لا باتي كيني نستخدم باكيني لا لوفور ميت فونت ديالي كروكيه كي انا يشكي فهمتي فساسين تو نديرني غير هذا كيني ديال نتاكيت سمحتيا اسنرنو اسنرنو ثكني ونديرني غنخدم تا غنجاوز طم شطوحت كان بيكربونات تسخفيفيتن اما يشكيتن تيا ندير تا غنجاوز طم شطوحت بيكربونات فوالا سرنو على ما غد المثواليه ديال لاباط وليت نمشي نشري توغال لاباط نيا غدا توغال اطفي مانيسه تنسي القيقاره ممكن تنسي القط وتشفعني على ديك كروكينين اكنيت نبغى مشطوح
ثاني هي ندير هذيك الفرينه هنا غتكسر هكا تجي شي طوح وليت باغ اكزومبل شحال على تكسا غتخدمها بها سميت الكاكاو الصما حتى غنجيو حتى مشطوح كاين غنميت ميلونجي هاك مليح. ثاني هي نطف هكا نطف حتى كنقول شود نتا غروم اللي صاكني كنقول شود نتا وين تسكنا غروم سي ميو باش كني يزيد الشغل لنا اصلا نخدم الكيس كيا انا نسمح اسكت فيني هكا فوالا تبداو تفرقيني تبداو نبقى هكا غادي قدامي غتفغرولو نوركم هنيا فوالا معليش فوالا السيافره تاعي درولي فوالا ستاكيني الساكاكين بلاستيك تغنى شغل النار زديان يزمع اون دو فوالا غتيزمع اون دو باش كاين ديفرونت سنات نديروها بلاطو ثاني هي خدمتني دكا هاد السيافوره تنقادها هاك فوالا تنقاد بيان باش المرا غد تشوفوا ندخل من الفرن ادالين كان يوات الحال سمحتي غاساكي سوان زرنا لا هضره قريبه شويه ونكون هانيه يلا المهمه ونتفاهمها انا فوالا تتقاضى هي كدو غلا ثاني هي قاضغتنيد قاضغتن او راه غني تملات تجي غزقلي غاكني بس نرشط الفينيغ شطحني الفينيغ كان الفينيغ نغتا ملات نغتا ملات سميس نغايشي طيفكين نعشطنا القهوه كل يوم ناس يخدمين انيس دي وجدن كان كغورس هلا اسكملا وينو باري سوفلا وين يبغى ناس يخدم شطن السكر وين يبغى ناس يخدم شطن كاوكاو ايني كان هكا كني ونقرا توجور ايني دي وجه ايني دي وجدن كان يري في التسنن وين ايني لان ايني تاولت ساعه من الكخام خدمتاس ولا نكسر شط الكاوكاو كيفيلي الخدمه
راح نرغيه غير الفور مي يتخدمن مي ولا شوفني يد مليح باني يتسوى الدام نشعل غادي خصو في اللعب ادرنو ندي زويغن اثني نكسب اثني نكزم اثني نردي غو الفور ثورة كاكيني غتكون كان نتكسا فتوالي من كرس الخدمه. اثاني هي نمشي دبون لي كروكي نينو ولا نمشي دبوين يدبن تورا كاينه مكيس نخدمها اثني يزم هكا فوالا كنت جا هنا ديك زعما يركز العقل فوالا مثلا نخدم غتني هي وليت ثورا اثنسرسغ هكا كينيا هذا هو مكيات نسرسغيو كندمغ العقل وليت نمشي فرنسي داخل ولا وليت ميتورا داك انا غادي زويغن شويه سا لي كروكي كاين ناس لقان لي كروكي الا قادي لين قورن فوالا صافي كيس نشعل هكاكيا ادفن هكاكي ديال الجهه هياكيا واو فوند ذا توحيد نقمعك ادنوال هذا قلبغتني كوي هي وني غاون تورث نرغ اور الفور اسشالغ سفلا اسنشالغ سفلا ادي زويغن يا كوكا ادي زويغن مي تحضر زكوغن دكا اسنعاود غادي غتنقلبغ يوك اي فوالا اثن ومشي يدوغن لي تزكوغن يوك ثورا ولي تمشي تزكوغن خدمنت قلبغتن وغالي ندير زكوغي تد داكيا ثورا ثني دادي سميضن كان كاكيني اثني تدمغ هذا هي نمشي دبوان لي كروكينيا سرمغ يعجبون ويا قد يتخدم هكا كينيا اوني تنمير تنون مي تتبع الميتورا ولي تمشي تفغن ذا التوحيد هذا ما الا يعجبو تعجبون لا فيديو يا كينيا او يوفنا تابونيم اتخمم جام لا فيديو يا كينيا اوني اي بارطاجي موسي اوني ثاني مير تنون ارتيكل تنظن ان شاء الله ثاني مير تنون